l'exercice 3. Donc on va faire le transistor à effet du champ, donc j'ai fait. Voilà. غادي نكالكوليو اي دي اس وغادي نستعملو ديك لا رولاسيون فوندامونتال اللي كنا قلناها. دونك هي هادي، دونك سي سامبل. دونك لا مايل عندنا بعد هاد لا رولاسيون غادي نحطوها وغادي نمشيو لا مايل ان اللي هي هادي. غادي نجبدو هاد لا رولاسيون، عندنا توجور اي جي كيساوي زيرو، دونك هاد لو تيرم هذا غادي يمشي وغتبقى في جي اس ايتيكال موان اي دي اس فوا ار اس. دونك راه حنا كتبنا في جي اس اون فونكسيون ديال اي دي اس او ار اس باش نحيدو هنا وغادي نحسبو هادي. دونك ملي عوضنا في جي اس بداكشي اللي كيساوي، دونك مشى لينا هاد لو موان مع هذا اللي كاين هنا بطبيعة الحال. فوالا عندنا هاد لي دونطات كي روماركابل نيميرو 1 غادي نشروها وغادي نديرو هذا اون فاكتور، من بعد نعملو نجمعو لو دي تيرم في واحد لو كوتي انسو دو سويت. في الاخر غادي نحصلو على واحد ليكواسيون دوزيام دوغري، دونك وفيها واحد لانكوني اللي فيها وغادي نحلوها بالدلتا. دونك هاد ليكواسيون هي هادي. L'équation I de la forme ax au carré plus bx plus c. Donc évidemment, donc si on pose I ds est égal à x. Alors le A هو هاد لو تيرم غادي نحسبوه، غادي نلقاو بلي راه كيساوي 54.675 في 10 أس 6، و B هاد لو تيرم لابليكاسيون نيميريك ديالها كتعطينا بلي راه كيساوي 1621، و اي دي اس راه هو 12 في 10 أس ناقص 3. غادي نحسبو الدلتا اللي كيساوي بي او كاري موان 4 ا سي، غادي نلقاوه كيساوي 3241. وبطبيعة الحال فاش كيكون الدلتا كبر من الصفر تيكون عندنا جوج ديال لي سوليسيون. دونك اكس ان اللي هو اي دي اس ان كيساوي موان بي موان جذر دلتا اللي هي لا ريسين كاري دو دلتا سور دو ا. دونك كنلقاو هاد القيمة هادي اللي هي 1,43 fois 10 puissance moins 5 ampères. Au x2 il y a moins b plus la racine carrée de delta sur 2a, donc كتساوي لينا 1,534 fois 10 أس ناقص 5 ampères. كنشوازيو la valeur la plus proche ديال IDSS, donc le courant ديال saturation. Alors donc IDS غادي نلقاو في الاخر كيساوي 15.34 ميكرو امبير اللي هي بريسك 1,534 فوا 10 أس ناقص 2 ملي امبير. دونك غادي نرجعو لا رولاسيون اللي لقيناها في الاخر باش نكالكيلو في جي اس ديريكتومون. غادي نعوضو اي تي اس وغادي نلقاو بلي في جي اس ايتيكالا موان 4,1418 فولت. ابري غادي نمشيو نكالكيليو في دي اس. دونك غادي نستعملو لا مايل 2. كاين لا مايل 2 هي هادي، دونك سي سامبل. ها هي في دي اس وكاين هاد لا طونسيون هادي وكاينه او وكاينه اون اوتر طونسيون، دونك هنا كاينين 4. مزيان. دونك لا مايل 2 غادي تعطينا هادشي هذا. enfin في دي اس c'est égal à E moins RS plus RD fois EDS. Donc VDS est égal à 10 volts, donc 10,83 volts. Donc la question suivante هو نديرو داك لو شيما équivalent en petits signaux وغادي نحسبو لو gain d'amplification ولا VS sur V0. جينيال. كما قلنا كنهزو دوك لي كوندونساتور كنحيدوهم، دونك لا سورس كونتينيو كنردوها لا ماس. ايبا فوالا دوك راه بسيط داكشي. من بعد
كنهزو داك لو شيما ايكيفالون اون بيتي سينيو كنلصقوه في بلاصتو. دونك اي دي كنهبطوها في بلاصتها، و اس بلاصتها، و جي حتى هي بلاصتها. ممكن تبدل لورينطاسيون ديال لو سيركوي باش يبان ليك. فوالا دونك ابخي عندي هاد لي دو ريزيستونس اون باراليل. دونك غادي نجمعهم في وحده اللي هي R1 qui est égal à RU en parallèle avec RD اللي هي RU fois RD sur RU plus RD. Et après la loi de Mail غادي يعطي la loi de Mail la loi d'Ineux et diviseur de tension غادي نلقاو بزاف ديال لي ريلاسيون في الاخر. la VS يعني par exemple VS est égal à moins R1 fois IDS. دونك الا شتي هنايا راه IDS طالع، وهادي VS راه هي لا طونسيون ما بين لي بورن ديال R1. دونك هذا طالع فوالا، و لا طونسيون حتى هي طالعه. دونك الاخر ديالو غادي يكون تيساوي العكس ديالها. في لا لوا دوم فاش تكون لو كورون طالع لا طونسيون كيكون نازل. دونك ملي تيكون عندهم لو ميم سونس راه كنزيدو واحد لو موان. داكشي علاش درنا هنا هاد لو موان R1 فوا اي دي اس. دونك خصكم ضروري تردوا البال لي سونس ديال لو كورون ولا لو سونس ديال لا طونسيون في لا لوا دوم. راه ماشي توجور يو في كيساوي ار فوا اي. راه باغ اكزومبل بارفوا كيعطيك لا طونسيون و لو كورون عندهم لو ميم سونس، دونك كنزيدو لو موان توجور. ضروري خصك تزيد داك لو موان. عندك هنايا في جي اس سي تيغال اي زيرو فوا اي جي. دونك هنا في هاد لا مايل هادي فيها غير دو طونسيون، واحد العكس ديال الاخرى. دونك هادي كتساوي هادي فاش غتحولها لوطخ كوتي ديال لو سيني كاع غتعطيك بلي في جي اس كتساوي هاد لا طونسيون اللي كاينه هنايا. و بالديفيزيور دو طونسيون غادي نلقاو في جي اس هنايا اون فونكسيون ديال في زيرو وهاد لي دو ريزيستونس. الوغ في جي اس هنايا اونفان كتساوي ار جي سور ار زيرو بلس ار جي فوا في زيرو. Donc la suite VS n'est égal à moins R1 fois GM fois GM. Donc fois GM fois RG sur R0 plus RG fois V0. Donc هاد V0 غادي نقسمو هنايا لتحت، وغادي نرجع R1 شنو كتساوي. ديك الساعه راه كنا لك هي RU اون باراليل افيك RT. دونك غادي نعوضها بالقيمه ديالها. و جي ام راه عندي اللي هي اس عطاوها ليا في لي دوني. تو سامبلومون غادي نحسب كالكول نيميريك بسيط. هادي اس راه عطاها ليا بالميلي عندك ميلي امبير سور فولت. دوك راه خصك تضرب في واحد 10 باش 3 باش ناقص 3 باش تحول الوحده الرئيسيه. اونفان غادي تلقى بلي في اس سور في 0 كيساوي موان 3.24. دونك ما عندوش الوحده حيت الفولت على الفولت، دونك كتمشي فولت كتبقى سون يونيتي.